خسرت $1214 عبر تجربتي في تجارة أمازون الأخيرة. خليك معي في هذا الفيديو، خليني أقول لك الأخطاء عشان تتعلم منها، خليني أقول لك إذا أنا أصلاً رح أتاجر على أمازون مرة تانية وإيش بالضبط أتوقع هو اللي أدى إلى خسارة. فيديو شيق من الثلاث حلقات، للي ما حضر أول حلقتين تشوف الروابط بالزاوية. خليني أحكي لكم التفاصيل لما جرى بهذه التجربة الجميلة اللي أجريتها معكم. اعذروني إنه تأخرنا في التسجيل، كنت بستنى تنباع جميع الشناتي عشان أقدر أخلص هذا الفيديو. إذا بتتذكروا في الحلقة الماضية ذكرت إنه صرفنا لليوم $1524. كنت كتير متفائل، قلت لو نصرف إعلانات $10 على كل شنطة لتنباع بنطلع بنفس المبلغ اللي استثمرناه، ما بنخسر ولا إشي، بنلاقي مورد بسعر أرخص، بنلاقي شحن بسعر أرخص، وبنستمر في التجارة في هذا المنتج. وفعلا بداية كانت ولا أروع. وصل على أمريكا 40 شنطة، محتاجين هلا لتقييمات. جربت أول ما وصلت الشناتي أعمل حملة إعلانية من غير تقييمات، عملت حملة إعلانية مانيوال وعملت حملة إعلانية أوتوماتيكية. ما راح أحكي في تفاصيل الحملات الإعلانية، في عندي فيديو بشرح الطريقة بالكامل. كانت نتائج الحملة 0 مبيعات، 0، ما ولا أي مبيعات. وصلنا لصرف حوالي $100 $120. قررت أوقف المبيعات وأوقف العملية كلها لحد ما أحصل تقييمات. من حسن حظي في عندي أصدقاء في أمريكا، وفي عندي أصدقاء بيحتاجوا هذا المنتج أصلا. أعطيتهم كهدية بناء على انه يسووا تقييم حقيقي لتجربتهم بهذا المنتج. انا فعليا كنت مقتنع بالمنتج وعارف انه اغلب الناس راح يعجبهم. فهون انا بعت اول 3 شناتي، بس بعتهم بمبلغ 0 لساتنا ما دخلنا ولا $1. وصلوا الشناتي لاصحابهم، عملوا لنا تقييمات، الله يعطيهم العافيه، وصوروهم تقييمات جميله جدا. ورجعنا نبدا بحمله اعلانيه جديده. بلشنا الحملة الإعلانية وبلشت المبيعات. إذا بتتذكروا حطينا السعر على $69 اللي هو كان أعلى من سعر منافسينا لمنتج شبيه جدا، وأنا كنت متفائل إنه رح نقدر نبيع فيه لأنه عندنا صور أحلى، لأنه منتجنا شوي أفضل. وفعلا أول بيعة إجت ثاني بيعة، وبنهاية الأسبوع بيجيني أول تحويل. وبعد خصم عمولة أمازون وتكاليف الإعلانات بيوصلني أول تحويل $60. هنا لحد هذه اللحظة أنا معتبر إنه هذه تجربة مش بس ناجحة تماما، لأنه إحنا في احتمال نعمل ربحية بهذه الأرقام. بتحمس كثير على هذه الأرقام، ولكن بدخل على حساب الإعلانات لأتأكد قديش إحنا عم نصرف على كل شنطة لتنباع. أول شنطة انباعت بقيمة $4 إعلانات، بعنا فيهم شنطة. ثاني شنطة انباعت $12 إعلانات، بعنا فيهم شنطة. لهلا الأرقام ممتازة. إذا استمرينا بهذه الأرقام في الإعلانات وهذا السعر في البيع أمورنا كويسة كتير. ولكن دخلنا بإحدى أصعب مراحل البيع على أمازون، هي مرحلة المجهول. أنا أكره علي لما عندي مجهول إيش اللي راح يحصل في اللحظات القادمة. طبعا مستمرين في الإعلانات، صرفنا $20 $30، ما عم بيجي مبيعات $40 $43، 0 مبيعات. $43 فجأة صارت $100، $100 فجأة صاروا $200، ما في أي مبيعات. وهذا الحكي بحكي لكم التراكم صار بمدة زمنية سريعة جدا، خلال أسبوع. للأسف أنا كنت منشغل كمان بأشياء ثانية، فما كنت بسيب الحساب أسبوع وبرجع له بقول إلا ما يصير في مبيعات. وما إجا ولا بيعة. وإجاني أكثر مسج ما بحب أشوفها من أمازون، اللي هي تم اقتطاع $360 أتوقع من حسابك. يعني صرفنا إعلانات وما إجانا أي مبيعات. طبعا كثير ناس في هاي المرحلة ممكن تتوتر، ومن الطبيعي انك تدخل في مرحلة توتر. انا مارق في هذه تجارب على التجارة الالكترونية باسواق اخرى، فبعرف انه في اسوأ الاحوال رح يكون هذا درس كثير كويس لإلي، وراح اتعلم منه من اخطائه. اي نعم رح يكلفني فلوس، ولكن هذه الحياة، بدك تتعلم من الاخطاء عشان تصير افضل. نصيحتي لك اذا انت في هذا الموقف، الافضل دائما احنا كنا نقولها go back to the basics، ترجع للاساسيات. ارجع للصفحة، ارجع للمنافسين، ارجع للسوق، ابحث عن الكلمات المفتاحية. اللي عم بشوفه انا من اعلاناتي انه الناس عم تضغط على المنتج، الصورة عم تعمل شغل كتير حلو، الناس عندها فضول تعرف المنتج، بتدخل على المنتج ولكن ما بتشتري. هذا اول تفسير بيجي لبالي، هو السعر. فعلا بعمل هذا البحث بلاقي انه في بائعين ما شاء الله، كمية بائعين عالية بمنتجات شبيهة جدا إذا ما كانت مطابقة،
الاضافات اللي احنا عملناها ما بتحلل زياده السعر الكبيره هاي. يعني هم كانوا يبيعوا الشنطه ب 49 دولار وانا كنت ابيعها ب 69، وما كنت اضيف للمنتج اشياء مستاهله ال 20 دولار. فهنا حسيت انه السعر هو اكبر مشكله عندي. صرت صارف 360 دولار اعلانات وما جاش منهم ولا بيعه. الناس عم تيجي على صفحه المنتج، الناس عم تنتبه على المنتج ولكن ما عم تشتري. هنا شكيت في السعر، قلت خلينا نجرب ننزل السعر نطابق المنافسين الموجودين، اقرب المنافسين اللي انا من بحثي عم بشوف انهم عم بيبيعوا 100 قطعه بالشهر. طبعا انا ما بعرف قديش بصرفوا اعلانات، بس في ناس باديه جديد زيي، اي نعم عندها تقييمات اكثر مني ولكن منتج نوعا ما جديد عم بيعمل 100 120 قطعه في الشهر. فاذا خلينا ننزل سعر البيع. مع تنزيل سعر البيع بنزل عمولة أمازون، فممكن لسه يضل لنا فلوس، ممكن نطلع بأقل الخسائر. طبعا وأنا بتأكد من الحساب بيجيني نوتيفيكيشن كتير لفت انتباهي إنه المنتج تبعك عليه طلب عالي بالسوق الألماني. وفعلا أنا بعدين رحت درست الموضوع بالسوق الألماني وشفت الفرصة. يعني شوف أنت مرات ما بتعرف بالحياة من وين تجيك الفرصة. كانت هاي معلومة مهمة أذكر لكم إياها، إنه بيجيك مرات إشعارات من أمازون على طلب منتجك في بلدان أخرى، انتبه لها. هنا أنا قلت إجا وقت إنه إحنا نعمل خصم على المنتج وننزل لخصم معين، لأنه المنتج جديد. ما بقدر أستغل الخصومات من برايم داي وغيره من خصومات أمازون لحد ما يصير عندي تقييمات كافية. ولكن كثير بنصحكم في هاي الطرق لأنها بتجذب انتباه زبائن محتملين عالي. قلت خليني أعمل خصم بالطريقة الطبيعية، بنزله كمان 20 دولار، بتصير سعر البيع 49 دولار. خلينا ننقذ الموقف، خلينا نطلع بأقل الخسائر، نتعلم دروس ونراجع وين غلطنا. في بداية التجربة عملت خصم ل 49 دولار على لون واحد من اللونين اللي عندي. قلت خليني أشوف بركي أنا غلطان وتسرعت في تنزيل السعر. إذا في لسه ناس مستعدة تشتري ب 69 دولار فهو بيكون على اللون الثاني. وهنا بلشت المبيعات، شنطة في اليوم، شنطتين في اليوم، 3 شناتي في اليوم. تصحى كل يوم الصبح في شنطتين طالعين، 3 شناتي طالعين، وبلشت الحركة. طبعا الشنطة الثانية اللي ما عليها خصم واللي تركتها ب 69 دولار ما انباع منها ولا حبة. فهون أنا نزلت سعرها هي كمان ل 59 دولار. وبالاخير اضطرينا ننزل الشنطه الثانيه ل 49 دولار، وبالطريقه هاي قدرت ابيع ال 40 شنطه بالكامل. والحمد لله خلصنا من البضاعه، ارتحنا شوي. وهون بدنا نطلع على الارقام وعلى التجربه ونشوف وين غلطنا. كامل مبيعات الشناتي على 49 دولار جابت 1085 دولار. كنا بايعين كمان شنطتين ب 69، هدول كانوا جايبين 94 دولار. بالكامل احنا معانا مبيعات 1179 دولار. إذا بنخصم منهم اللي صرفناه 1524 دولار، التجربة أي نعم خسرانة، بس رح تقول لي ليش بتبكي يا باسل؟ أنت خسرت 350 دولار وهي جزئية بسيطة بالنسبة لتجارة جديدة أنت عم تكتشفها في بلد جديد. ولو كانت هذه الأرقام صحيحة كان أنا ما بديت الفيديو بالطريقة اللي بديته فيها، ولكن كان بديته بالفرح. فعليا كل حدا بينسى، وأنا تعمدت إنه أحكي في هذه النقطة. كل حدا بينصحك بأي تجربة إلكترونية بينسى يحكي لك كلفة التسويقية. صرفنا بالكامل على الإعلانات 867 دولار، وهذا تركنا من التجربة هاي بخسارة 1214 دولار. طبعا ما حدا بيحب يخسر فلوس، ولكن التجارة هي مش كلها ربح. أنا تعمدت إنه أخوض هذه التجربة معكم بكامل الشفافية وأفرجيكم الخسائر، لأنه 90% من الإنترنت محتوى بفرجي أرباح. في أرباح والله في أرباح والحمد لله، وفي سبل ممكن أنت تنجح فيها، ولكن المشوار مش كله أرباح، ومش دايما كل إشي بتسويه بزبط. أنا نجحت في تجارب أخرى على أمازون، هاي التجربة ما نجحت فيها، ولكن أبي شو تعلمت منها، ومتأكد الأشياء اللي تعلمتها راح تسمح لي أنجح نجاح أكبر من النجاح اللي أنا متوقعه. ولأني عارف حالي بسعى وبعمل كل شيء علي، عارف إنه ربنا كبير وأنا الحمد لله ما حقق
ما بيروح. هذه الشناتي نفسها اللي بتذكر من الحلقة الماضية، احنا اشترينا منهم بالكامل 200 حبة، 160 حبة انا ارسلتهم لأماكن بيع أخرى بقنوات أخرى بمتاجر إلكترونية، والحمد لله توفقنا في بيعهم كثير، ولكن على أمازون كانت التجربة خسرانة بالكامل. طيب يا باسل ليش ما وقفت التجربة بنصها ووزعت هالشناتي على أصحابك، أو شحنتهم، أو عملت، أو أتلفت، أو وقفت لأنك أنت اكتشفت أنه ما في مبيعات؟ أولاً السبب الأول، بدك مدة زمنية معينة عشان تكتشف هل فعلاً هذا المنتج هذه هي الخلاصة لإله. ممكن منتج لسه فيه فرصة أنا ما بعرف، في كلفة للاكتشاف هاي بتتحمل الخسارة. أنا إذا بوقف خسارتي في البداية ما راح أعرف. كثير ناس بتنجح، مرات بيكون ضايل لك خطوة واحدة للنجاح، فأنت أكيد راح تأخذ مخاطرة، ولكن المخاطرة محدودة لقديش أنت بتقدر تتحمل. أنا اللي سمح لي أتحمل مخاطرة لأنه كنت ناجح بنفس المنتج بقنوات بيع أخرى، فما كان عندي مشكلة إنه هاي العملية ما تنجح. والسبب الثاني، أنا استثمرت لهديك اللحظة 1524 دولار. لو أنا تبرعت بكل الشناتي أو وزعتهم أو بغض النظر شو سويت فيهم، كان خسرت 1524 دولار. أنا بعد كل هالتجربة خسرت 1214 دولار، كسبت منتج احتمال انه يوديني لمنتج افضل منه بمراحل. خلينا ننهي الفيديو باكبر درسين انا تعلمتهم من هذه التجربة بالكامل، ونصيحتي لاي حدا ناوي يتاجر على امازون او حاليا بتاجر على امازون وعم بفكر يكبر شغله، خليكم معي. اكبر سؤالين اكيد بتراودوا للجميع، ايش هي كانت الغلطات اللي ادت انه هذا المنتج ما ينجح، وهل انا ممكن اعيد هذه التجربة مرة ثانية بهذا المنتج او لا؟ بالنسبة للغلطات انا اتوقع في سببين رئيسيين ليش هذا المنتج ما نجح بناء على تجربتي، واللي عنده اي اراء بهذا الموضوع شاركونا في التعليقات، كلنا بنتعلم مع بعض. السبب الاول هو بينطبق على مثل انه باب النجار مخلوع. بكل الفيديوهات اللي أنا بحكي فيها عن طريقة اختيار المنتج لأمازون، دايما بحكي حاول تميز بمنتجك قدر الإمكان، حاول اصنع منتج جديد فيه صفات ما إلها منافسة أو منافستها محدودة جدا. إحنا في هذا المنتج أي نعم عملنا تطوير، وكان أنا برأيي ومن الأخطاء اللي توقعتها إنه مجرد وجود تصوير أفضل رح يولد نتائج أفضل. بالآخر أنت عم بتنافس سوق كتير كبير، السوق الأمريكي فيه منافسة من مصنعين صينيين لنفس المنتج، فأنت عم بتنافس، ممكن أنت عم بتنافس نفس المصنع اللي أنت عم تشتري منه وعامل هو صفحة. لحسن حظنا الصينيين لهلأ كسولين بالأدوات التسويقية، يعني ما بيعطوا منتجاتهم حقها بالصور وبالتسويق بشكل عام، فهون بتتكون لك ثغرة، ولكن هذه الثغرة ما بتسمح لك انك تبيع بسعر اعلى بكثير، ممكن تبيع اعلى شوي. الافضل انه انت تسوي منتج مميز صعب منافسته او بضيف حل لمشكلة موجودة في السوق. في هذا المنتج للأسف أنا بعترف بخطئي وبتعلم منه، مثل ما أنا عرفت أحقق نتائج بمنتجات أخرى، ولكن كان عندي ميزانية أكيد أكبر من هذه التجربة. والخطأ الثاني هو توقعي لأنه السعر ما راح يكون عائق كبير، سوق كبير الناس بتشتري. فعليا لما يكون في منتج شبيه وبيقدم نفس المواصفات أنت بتقدمها بسعر أرخص، فأنت صعب كتير تنافس هذه المنتجات، خصوصا في بداية مشوارك. فأنا لما كان عندي توقعات أنه أنا بدي أبيع ب 69 دولار، أي نعم أنا بعت كم من شنطة على 69 دولار، وأنا متأكد أنه في مرحلة معينة من مشواري لما أصل لمرحلة تقييمات معينة والناس تتأكد أنه فعلا هذا المنتج مميز، راح أقدر أبيعه بهذا السعر وراح أرجع له. ولكن في بداية المشوار هو فعليا كان لازم أنا أحسب الحسبة على أنه ما راح نقدر نبيعه بأكثر من 49 دولار، وممكن لو بدينا التجربة بال 49 دولار احتمال كان حققنا نتائج أفضل بكتير من أنه بدينا بال 69 ورجعنا لل 49. الخلاصة انه انت دائما تبحث عن منتج تقدر تتميز فيه قدر الامكان. المصانع الصينية، في لي صاحب اسمه ايمن دائما عاش في الصين وبتعامل في تجارة الصين ابا عن جد، اتوقع عندهم المهنة، بيوصف فيهم شغلة معينة انه هم كثير شاطرين في تركيب الاشياء على بعض، يعني تلفزيون على مروحة، تليفون على سيارة، يعني الاختراعات بسيطة. فهون انت بيكون لك فرصة انك انت تكون منتجك الخاص. اتوقع
احتمالية النجاح أعلى بكثير. بيجي للسؤال الأخير، هل أنت ممكن تكرر التجربة وتبيع على أمازون مرة ثانية؟ طبعا أنا حاليا عم ببيع على أسواق أمازون ببلدان مختلفة بمنتجات مختلفة، ودائما بعمل تجارب، في تجارب بتنجح في تجارب ما بتنجح، بس بشكل عام أمازون سوق ضخم. السوق الأمريكي فيه فرص، الفرص هاي لإيجادها ممكن تكون في عقبات وأكثر من تجربة فاشلة، بس أنا متأكد إنه في نهاية المطاف ممكن يكون في تجارب ناجحة. فأنا أكيد راح أكرر هاي التجربة، أكيد راح أتعلم من أخطائي، وأكيد راح أعيد البيع على أمازون. هل أنا راح أبيع نفس المنتج؟ راح يكون عندي القرار مربوط بالسعر، راح أعمل دراسة جديدة على المنتج وأحاول أسعر المنتج من المصنعين اللي صار بيني وبينهم علاقة، وأشوف إذا قدرت أطلب كمية أكبر هل بصير السعر أقل وبضل عندي ربحية. ممكن جدا حتى أعيدها في هذا المنتج، أي إشي ممكن يحقق لي ربحية ممكن أعيد التجربة فيه، ولكن فعليا أنا حابب أطور منتج جديد تماما ما يكون فيه مشكلة المنافسة اللي واجهناها بالمنتج هذا. ونيجي لأهم مقطع عزيزي المشاهد. أول إشي بحب أحكي لك، إذا عندك أي استفسار بخصوص أمازون أو تجارة على أمازون، احضر فيديوهاتي مغطي جميع التفاصيل، احضر هذه التجربة، اقرأ التعليقات، جميع المعلومات اللي تحتاجها عشان تبدأ تجارتك على أمازون موجودة على الانترنت. محتار ومحتاج مساعدتكم عن جد. في عندي فكرتين للفيديوهات القادمة، أنا كثير عم بستمتع في إعداد هذا المحتوى، وكثير عم بستمتع من الناس اللي قاعدة تستفيد من هذا المحتوى، وهذا فعليا دائما هو الهدف. انا بقدر اسوي تجربه، كثير ناس طلبت مني اغطي امازون الامارات، انا ممكن اسوي تجربه شبيهه باللي عملتها بامريكا على امازون الامارات واعرض عليكم الرحله من اول لاخرها، او الخيار الثاني انه نعمل تجربه مشتركه بيني وبينكم، بيني وبين المشاهدين والمتابعين، وناخذ خيارات مع بعض. كيف يعني ناخذ خيارات مع بعض يا بس؟ يعني بعمل بحث على منتج وبعطيكم 5 خيارات منتجات، وبخلي المشاهدين يختاروا المنتج. اكثر منتج بيكون عليه تصويت هو المنتج اللي بنختاره. طريقة الاعلان بنعمل عليها تصويت، بيكون على شكل سلسلة حلقات، وكل حلقة بنمشي فيها مع بعض وبناخذ قرارات التجارة مع بعض. طبعا انا اكيد راح اشرح وسبب اقتراحي للقرار اللي انا بشوفه افضل، ولكن اذا انتم ما اتفقتوا معي ممكن امشي على قرار. بحس هذا ممكن يطلع فيديو كثير مشوق لكثير ناس. طبعا محتاج منكم الدعم، محتاج منكم تضغطوا لنا زر اللايك، تضغطوا لنا زر السبسكرايب، لانه وصلوا هذا الفيديو للناس اللي مفكر التاجر على امازون او عندها اي تساؤلات في امازون. اتوقع راح يفيد كثير ناس هذه التجربه. طبعا خلاصة الموضوع، امازون انا طبعا الفيديو خسارة نعم، ولكن امازون فيه فرص ربح. انا مش مضطر اثبت لاي حدا اي شيء، بس بحكي لك انه في ربح وفي خساره. انا حبيت اوضح بكل شفافيه الخساره، الحياه ربح وخساره، وحلو الواحد. اغلب الناس بتغطي نجاحات، وممكن كثير منهم صادقين وكان عندهم نجاحات، بس ما حدا بيغطي الخساره. حبيت افرجيكم الوجه الثاني للتجاره على امازون. لا تنسوا تصوتوا على اي فكره بدكم، اما نعمل متجر على الامارات اعمله انا بايدي، او مع بعض نعمل منتج على امريكا ونعمل على شكل حلقات. ادعمونا باللايك، شير الفيديو. شكرا على المتابعه. اي حد عنده اي استفسار اتركوا لي اياهم في التعليقات. تركت لكم فيديوهين، واحد منهم متاكد راح يعجبكم.